جئت إلى هذا المكان برفقة أخي وصديقي الأستاذ فتحي الشرف الشهير بالعندليب، وسعدت كثيرا لما رأيت ولما سمعت، حيث مقام هذا المكان يشنف الآذان ويعطر الأنوف ويهدئ الروع ويطمئن القلب عندما وجدتني أستمع إلى قامات وهامات في الموسيقى والطرب والفن. سعدت كثيرا وحسدت نفسي، ولكني أقف بين أسف وفرح. أما عن الفرح لوجودي بينكم، وأما عن الأسف لارتباطي بسفر الآن إلى مدينة الأقصر عاصمة مصر سالفا. وأما عن الشعر، فالموقف أضيق من حيز تفكيري، أنا كل ما بدخل جوايا بتقابل مع واحد غيري، في الركن الضلمة اللي في روحي على غير العادة بصيت ما لقتش في الطيري، حتى الليل ما بقاش ليلي، ولقيتني في مكان مش ليا مليان كراكيب تحتيها احلامي المكسوره وبقايا جزء من صوره كانت تذكار تصويره قلب، يا ما كنت زمان برتاح جواه، سالت عليه قالولي تاه، المكان ليه مش مكاني والزمان ليه مش زماني، وخلف ستاره من غبار رحت اقلب في الحاجات عند ركن الذكريات، صوت ناداني اياك تعيد المواجع، اياك تجيب سيره اللي فات او تقلب في الحاجات، وان سالت الحب مات. فرجعت من نص الطريق طلت على حدود المحال ورسمت صورة من خيال، منشر غسيل شايل هدوم مغسولة من الخوف والتعب، وشوش مغطيها الغيوم وخلق شايفة محنتك، فبدل ما تسند خطوتك يمكن تبوم سندى كتافها على الهموم، فبلاش تلوم ما بقاش في حاجة في الحياة ممكن تدوم. شكرا. حاجة بسيطة عن الوطن، دي فصحى لي. وبقيت أنا يا وطن، أرنو إليك، قد يطل من وراء الفجر نور، وأراهم يا وطن في حضرتك من رضاب الهوى يشربون، فأقول لهم لا تسكروا حتى الثمالة فيحيط بكم الصمت وتوها بكم البيوت، ويتجمد الشريان بمائه العذب، صمت وببطنه صراع، سكت ويملأه صخب، كانت تزينه اليخوت والآن لا يستطيع الحبو ولا حمل التابوت، سكن فينا ألف عام لم يرى سرب الحمام، فقد تداخلت الخيوط ولا جدران لبيت العنكبوت، وبقيت أنا يا وطن ذبيح الطور
ذبيح الطور في أرض الفلك. فلا تأس يا وطن إذ لم تجد شاهدا، لا تأس فأصبح الكل مشهود. الله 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 ال